صلاح الدين صلاح الدين قبل أن نبدأ لا تنسى الضغط على زر اللايك حتى يصل هذا الفيديو إلى أكبر عدد من المشاهدين. معركة حطين من معارك الإسلام الخالدة، والتي كانت سببا مباشرا لاستعادة صلاح الدين الأيوبي بيت المقدس من أيدي الصليبيين الذين احتلوها لمدة قاربت 100 عام. فلقد كانت معركة حطين نتيجة حتمية لرحلة طويلة من الجهاد والكفاح ضد الصليبيين الذين قادوا عدة حملات بداية من عام 1096 ميلاديا. وقد شارك في جهاد الصليبيين عدد لا يحصى من المسلمين الذين بذلوا الغالي والنفيس من أجل تحرير بيت المقدس من أيدي الصليبيين الذين دنسوه وحولوا المسجد الأقصى إلى حظيرة للخيول والخنازير. فشارك في معركة التحرير ثلة مباركة من القادة، منهم عماد الدين زنكي ونور الدين محمود بن عماد الدين زنكي، وأيضا أسد الدين شاركو. وقد شاء الله أن تكلل تلك المجهودات على يد الملك الناصر صلاح الدين الأيوبي. استطاع صلاح الدين الأيوبي أن يوحد الشام ومصر تحت حكمه، ومن المعلوم أن الشام ومصر جناحا الأمة النابض. وقد استكمل صلاح الدين توحيد الجبهة الداخلية للمسلمين من خلال ضمه الموصل في العراق واليمن والجزيرة العربية، وبهذا كان على أتم الاستعداد لتحقيق الغاية العظمى للمسلمين، وهي استعادة بيت المقدس، والتي تحققت بعد الانتصار العظيم في حطين. في أثناء الفترة التي عمل فيها صلاح الدين على إحياء الدولة الإسلامية المتحدة استعدادا لخطط الجهاد التي رسمها لطرد الصليبيين، ارتبط بعقد هدنة مع هؤلاء الصليبيين مدتها 4 سنوات حتى يتفرغ تماما لتنظيم دولته وترتيب أوضاعها الداخلية. غير أن أرناط حاكم الكرك الموالي للصليبيين شاء بحماقته ألا يترك الصليبيين ينعمون بتلك الهدنة، حيث أقدم على عمل طائش نقض الهدنة وأشعل الحرب، فاستولى على قافلة تجارية متجهة من مصر إلى دمشق، وأسر حاميتها ورجالها وألقى بهم أسرى في حصن الكرك. وعندها بعث صلاح الدين إلى أرناط مقبحا فعله، وتهدده إذا لم يرد أموال القافلة ويطلق سراح الأسرى. وبدلا من أن يستجيب أرناط إلى صلاح الدين أساء الرد، واغتر بقوته وتفاخر وتجبر، ورد على رسل صلاح الدين بقوله: قولوا لمحمد بأن يخلصكم. ولما حاول ملك بيت المقدس أن يتدارك الموقف أصر أرناط على رأيه، ورفض إعادة أموال القافلة وإطلاق الأسرى، فزاد الأمر تعقيدا، ولم يبقى أمام صلاح الدين سوى الحرب والقصاص. عبأ صلاح الدين قواته واستعد لمنازلة الصليبيين وخوض معركة الجهاد الكبرى التي ظل يعد لها 10 سنوات منتظرا الفرصة المواتية لإقدامه على مثل هذا العمل. ولم تكن سياسة أرناط الرعناء سوى سبب ظاهري لإشعال حماس صلاح الدين وإعلان الحرب على الصليبيين. وفي أثناء ذلك تجمعت القوات الصليبية تحت قيادة ملك بيت المقدس في مدينة صفورية، وانضمت إليها قوات ريموند الثالث أمير طرابلس، ناقضا الهدنة التي كانت تربطه بصلاح الدين، مفضلا مناصرة قومه على الرغم من الخصومة المتأججة بينه وبين ملك بيت المقدس. كان صلاح الدين يرغب في إجبار الصليبيين على المسير إليه ليلقاهم وهم متعبون في الوقت الذي يكون هو فيه مدخرا قواه وجهد رجاله، ولم يكن من وسيلة لتحقيق هذا سوى مهاجمة طبرية، حيث كانت تحتمي بقلعتها زوجة ريموند الثالث. فثارت ثائرة الصليبيين وعقدوا مجلسا لبحث الأمر، وافترق الحاضرون إلى فرقتين، أحدهما يرى ضرورة الزحف إلى طبرية لضرب صلاح الدين، على حين يرى الفريق الآخر خطورة هذا العمل لصعوبة الطريق وقلة الماء. وكان يتزعم هذا الرأي ريموند الثالث الذي كانت زوجته تحت الحصار، لكن أرناط اتهم ريموند بالجبن والخوف من لقاء المسلمين، وحمل الملك على الاقتناع بضرورة الزحف إلى طبرية.
بدأت القوات الصليبية الزحف في ظروف بالغة الصعوبة في 21 من ربيع الآخر في سنة 583 هجرياً، وكانت هذه الجيوش الجرارة تعاني من حرارة الشمس وتعاني من قلة الماء، وأيضاً تعاني من وعورة الطريق الذي يبلغ طوله نحو 27 كيلومتر، في الوقت الذي كان ينعم فيه صلاح الدين وجنوده بالماء الوفير والظل المديد مدخرين قواهم لساعة الفصل. وعندما سمع صلاح الدين بشروع الصليبيين في الزحف تقدم بجنده نحو 9 كيلومترات ورابط غربي طبرية عند قرية حطين. لقد حرص صلاح الدين على أن يحول بين الصليبيين والوصول إلى الماء في الوقت الذي اشتد فيهم ظمأهم، كما أشعل المسلمون النار في الأعشاب والأشواك التي تغطي الهضبة، وكانت الريح على الصليبيين فحملت حر النار والدخان إليهم، فقضى الصليبيون ليلة سيئة يعانون العطش والإنهاك وهم يسمعون تكبيرات المسلمين وتهليلهم الذي يقطع سكون الليل ويهز أرجاء المكان ويثير الفزع في قلوبهم. وعندما أشرقت شمس يوم السبت الموافق 24 من ربيع الآخر في سنة 583 الموافق 4 من يوليو من عام 1187 ميلادياً، اكتشف الصليبيون أن صلاح الدين استغل الليل ليضرب نطاقاً حولهم، وبدأ صلاح الدين هجومه الكاسح، وعملت سيوف جنوده في الصليبيين فاختلت صفوفهم، وحاولت البقية الباقية أن تحتمي بجبل حطين، فأحاط بهم المسلمون، وكلما تراجعوا إلى قمة الجبل شدد المسلمون عليهم، حتى بقي منهم ملك بيت المقدس ومعه 150 من الفرسان، فسيق إلى خيمة صلاح الدين ومعه أرناط صاحب حصن الكرك وغيره من أكابر الصليبيين، فاستقبلهم صلاح الدين أحسن استقبال وأمر لهم بالماء المثلج، لكنه لم يعطي أرناط، فلما شرب ملك بيت المقدس أعطى ما تبقى منه إلى أرناط، فغضب صلاح الدين وقال: إن هذا الملعون لم يشرب الماء بإذني حتى ينال أماني، ثم كلمه وذكره بجرائمه وقرعه بذنوبه، ثم قام إليه فضرب عنقه وقال: كنت نذرت مرتين أن أقتله إن ظفرت به، إحداهما لما أراد المسير إلى مكة والمدينة، والأخرى لما نهب القافلة واستولى عليها غدرا. وأضحى الموقف العسكري شديد الخطورة على مملكة بيت المقدس وإمارتي طرابلس وأنطاكيا، إذ لم يبقى أمامه بعد أن دمر أعداءه إلا أن يفتح حصون الأرض المقدسة، وبخاصة أنه نتج عن خسارة الصليبيين الذين ألقوا بكل ثقلهم في معركة حطين. ويضاف إلى ذلك أن الغرب الأوروبي لم ينتبه إلى الخطر، ولذا فإن احتمال مجيء حملة صليبية سوف يستغرق زمنا، لذلك شرع صلاح الدين بفتح المدن والحصون الصليبية واحدة تلو الأخرى، فتحا سريعا ومتواصلا مركزا ضرباته المباشرة على الموانئ المهمة. والواقع أن عملية الفتح لم تكن حربا بالمعنى العسكري المفهوم للكلمة، بل أشبه بنزهة عسكرية، إذ كانت المقاومة ضعيفة جدا، مما سهل للمسلمين الانتشار والتقدم، فكانت المدينة أو القلعة تسارع إلى الاستسلام لمجرد وصول المسلمين إليها، وذلك لعدم وجود قوة تدافع عنها، وإذا قاومت فإن مقاومتها تبدو ضئيلة. وقد قام صلاح الدين في هذا الوقت بفتح قلعة طبرية، وفتح عكا ومدن الجليل والمدن الساحلية، وعرض على سكان بيت المقدس أن يؤمنهم على أرواحهم ونسائهم وأولادهم وأموالهم، وأن يسمح لمن يشاء بالخروج من المدينة سالما، ولكن سكان بيت المقدس رفضوا أن يسلموا المدينة، وعندئذ أقسم صلاح الدين أنه سوف ينالها بحد السيف، ثم كرر عرضه مرة ثانية، وذلك رغبة منه في عدم استخدام العنف مع مدينة لها حرمتها وقداستها عند المسلمين والنصارى على السواء، لكنهم أصروا على موقفهم الرافض. عندئذ قرر صلاح الدين اقتحام المدينة عنوة، واجتمع داخل المدينة ما بلغ 60,000 بين فارس وراجل سوى النساء والأطفال، بل إن الصليبيين قاوموا الجيش الأيوبي الزاحف، واستطاعوا قتل أحد الأمراء وجماعة ممن كانوا معه. وعندما ضرب صلاح الدين حصارا على أسوار المدينة الشمالية والغربية وشرع في مهاجمتها، لكنه جوبه بقتال عنيف في هذا الجانب المشحون بالمقاتلين،
بالإضافة إلى أشعة الشمس التي كانت تواجه عيون قواته فتحجب عنهم الرؤية الضرورية للقتال حتى بعد الظهر. لذلك طاف حول المدينة مدة 5 أيام يبحث عن مكان يصلح للجيش أن يعسكر فيه، إلى أن عثر على موضع في الجانب الشمالي نحو العمود وكنيسة صهيون، حيث الأسوار أقل متانة، فانتقل إلى هذه الناحية، وحين حل الليل بدأ بنصب المجانيق، وتراشق الطرفان بقذائف المجانيق، وقاتل أهل بيت المقدس بحمية هائلة وكذلك المسلمون، حيث كان كل فريق يرى ذلك دينا عليه وحتما واجبا عليه، فلا يحتاج فيه إلى باعث سلطاني. ولما رأى الصليبيون شدة القتال وشعروا بأنهم أشرفوا على الهلاك عقدوا اجتماعا للتشاور، فاتفقوا على طلب الأمان، فأرسلوا وفدا إلى صلاح الدين من أجل هذه الغاية، واشترطوا احترام من في المدينة من الصليبيين والسماح لمن يشاء بمغادرتها. وكانت هذه الشروط هي نفسها التي سبق لصلاح الدين أن عرضها عليهم من قبل، لكنه رفض قبولها الآن لأنه أوشك أن يفتح المدينة عنوة، وقال: لا أفعل بكم إلا كما فعلتم بأهله سابقا حين ملكتموه من القتل والسبي، وجزاء السيئة بمثلها. ودخل صلاح الدين المدينة يوم الجمعة، وشاءت الظروف أن يصادف ذلك اليوم في التاريخ الهجري ذكرى ليلة الإسراء والمعراج. ومن الأمور اللافتة ما حدث من طلب العادل من أخيه صلاح الدين إطلاق سراح 1000 أسير من الفقراء على سبيل المكافأة، مظهرا بذلك تسامحا كبيرا. وإذ ابتهج البطريرك لذلك لم يسعه إلا أن يطلب من صلاح الدين أن يهبه بعض الفقراء ليطلق سراحهم، فاستجاب لطلبه، ثم أعلن أنه سوف يطلق سراح كل شيخ وكل امرأة عجوز، كما ذهب بعيدا حينما وعد نساء الصليبيين بأن يطلق سراح كل من في الأسر من أزواجهن، ومنح الأرامل واليتامى العطايا من خزائنه كل واحد بحسب حالته. والواقع أن عطف صلاح الدين وسماحته كانت على نقيض أفعال الصليبيين في الحملة الصليبية الأولى، إذ كان مثالا للمسلم المتسامح الذي يعفو عن موضع القوة عمن أساء إليه، بل ويحسن إليه أيضا. ثم عمل صلاح الدين على محو الآثار النصرانية في المدينة، فأعاد قبة الصخرة والمسجد الأقصى إلى سابق عهدهم، وأنزل الصليب الكبير الذي أقامه الصليبيون في أعلى قبة الصخرة، في حين غسلت الصخرة بماء الورد وبخرت. ثم دخل صلاح الدين إلى المسجد الأقصى في يوم الجمعة في 4 من شعبان، وصلى فيه وشكر الله على توفيقه ونصره. وإلى هنا نكون قد وصلنا معكم إلى نهاية الفيديو، أتمنى أنه قد نال إعجابكم. لا تنسى أن تعطينا رأيك في التعليقات، وأن تشترك في القناة دعما لنا ولكي يصلك كل جديد. وإلى لقاء آخر في فيديو جديد إن شاء الله.